التوني ديال كريستيانو رونالدو ها هما صوبوه خرجوه ودابا راه كيتباع في القريعه، وراه ما يمكنش دغيا صوبوه وخرجوه كيتباع دابا في القريعه. مؤخرا راج واحد الخبر ديال ان كريستيانو رونالدو غادي يلتحق بالنادي الوداد البيضاوي في المونديال اللي غيتنظم هنا في المغرب. ولا بغيتو تعرفوا حقيقه هذا الخبر هذا وشنو كاين، وحيت راه كاين اللي مكذب الخبر وكاين اللي كيأكد الخبر، هذاك الشيء اللي جبت لكم فيديو موثق عرفوا شنو واقع. فتبعوا معايا الفيديو حتى الاخر، وما تنساوش انكم تخلوا جيم وتشتركوا في القناه باش اي اخبار جديده توصلكم نتوما الاولين. تبعوا معايا. اوف تزيد من حاله الغموض. حاله الغموض اللي كيهضروا عليها هو ان فريق النصر هذا العام ماشي بالمستوى اللي كانوا كيتسناو. كريستيانو رونالدو ما كانش مؤثر في واحد الدرجه كبيره لدرجه انه مازال حتى لدابا ما حسموش في المشاركه ديالهم في الشامبيونز ليغ العام الجاي. خصهم يتسناو القادسيه تخسر وهما يربحوا الماتشات ديالهم الجوج اللي بقاو، عاد ممكن يشوفوا واش الفريق ديال النصر يلعب. في المقال لكم خلاصه ديالو سيرتو في الفقره اللي عندها علاقه بالوداد، قال لك في اليوم الاحد الماضي بلغناكم على المكالمات اللي جاوا وتلقى من البرازيل. الان يجب اضافه الاهتمام ديال فريق الوداد الرياضي اللي غيكون واحد من 32 فريق مشارك في البطوله العالميه اللي غتنظم الفيفا ابتداء من 14 يناير. رغبه المسؤولي احد الفرق الافريقيه الاربعه المشاركه في المونديال هي تعاقد مع النجم البرتغالي للمشاركه في هذه البطوله، سعيا وراء الاثر الرياضي والاجتماعي الكبير اللي يقدر يحدث تواجد كريستيانو رونالدو وهو كينافس افضل لاعبي العالم. شنو رايكم في هذه الانفورماسيون وهذا الخبر اللي عطاتو لنا جريده ماركا؟ واش كتشوفوا ان تواجد لاعب بالاسم ديال كريستيانو رونالدو بالحجم ديال كريستيانو رونالدو التاريخ ديالو يعطي اضافه لفريق الوداد الرياضي، يكون اضافه قويه للوداد الرياضي في حدث بحال هذا؟ انا طبعا انا كنت ضد ان اللاعب يجي يلعب غير لا كوب دو موند دي كلوب ويمشي، ولكن بحال هذا اللاعب علاش؟ اولا هذا اللاعب سي اون كروند بوب، اشهار كبير بالنسبه للفريق وبالنسبه للمغرب. هذه الاولى. ثانيا بحال هذا اللاعب ما غيطلبش لك فلوس بزاف، ما كنظنش ان رونالدو غيقول لك تعطيني الطون باش نلعب لك هذا المونديال، لا اظن ذلك. لان اولا عنده علاقه مع المغرب مزيانه، كنعرفوا انا في مراكش لا انفيستي في نوتيل دارو صوبو داك الشيء، علاقته مع المغاربه مزيانه. فبالتالي الا كان هذا ما كنظنش ان ماركا تلقى خبر بحال هكا الا ما كانش صحيح. كنتمنى هذه القضيه تكون صحيحه ونتمنى انه يوافقوا ويوصلوا الاتفاق، لان سي اون غروند بوب بالنسبه لا للوداد ولا للمغرب ولا للكره المغربيه